عسلامة، مرحبا بكم في قناة المسلسلات التونسية. اليوم حبينا نشوفوا أطفال الدراما التونسية كيف كبروا كيفاش ولاو. نبداو مع الممثلة الصغرونة التحفونة هذه اللي مثلت في حسابات وعقبات، روعة السعدي بنت لازهر عروش، واليوم نشوفوها ما شاء الله ولات صبية، وحسب آخر الأخبار ولات تقرأ في الخارج. الشخصية الثانية معانا اللي هو الممثل إلياس الغرايري، مثل دور المانع في صيد الريم وحبيتوه برشا، وكما تشوفوا اليوم كبر ما شاء الله، وجابوه زاده في فكرة سامي الفهري. الشخصية الثالثة هي يسرى طرابلسي، مثلت في برشا مسلسلات، شوفوا ما شاء الله توا كبرت. والشخصية هذه أكيد الكلكم تعرفوها، غنية عن التعريف، أميمة بن حفصية، مثلت فطومة في شوف لي حل. وكما تعرفوا هي بنت الفنانة القديرة نعيم الجاني، ما شاء الله توا كبرت وتخرجت وقرات محاماة. معانا التوامة متاع شوف لي حل متاع عزة وسبوعي، أكيد الكلكم تتخيلوا كيفاش ولاو توا بعد أكثر من 10 سنين. Et voilà، ها هما كيما تراوهم كبروا ما شاء الله، هما توامة بالحق. ومعانا تحفون هدايا ريحة التراب باي، اسمه هشام الفهري. Voilà توا نشوفه بعد أكثر من 20 سنة. نشكركم على اهتمامكم بقناتنا، ما تنسوش تخلونا s'abonner باش تعرفوا جديد الكل.